من منا لا يحب؟ كلنا نحب، المؤمن والكافر، الرجل والمرأة، حتى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم بأبي هو وأمي ونفسي كان يحب. كان بينه وبين خديجة قصة رائعة، قصة حب رائعة، لآخر يوم في عمره ما نسي خديجة. الصالحون يحبون، لكن حبهم شريف، مو الحين اللي خلنا نطلع أقابلك أروح ألاحقك في المجمعات، هذا ما يسمى حب. اللي يحبك بيشوفك بنظرة شرف، ما راح يشوفك بنظرة شهوة أبدا، خلها ببالك.